بس بالنسبة لي أنا القوانين الأحوال الشخصية بتعمل كتير، بتدل على المجتمع. كيف المجتمع الجودة لا مش الجودة، إنه كيف المجتمع بيتركب، شو الفيجن تبع المجتمع. مثلا شو القوانين اللي بدنا نحطه، إنه مين بيقدر يتجوز مين وبأي طريقة. بقطر كانت شيء فظيع، إنه إذا الواحد بده يتجوز لازم الجوز أو المرأة تكون قطرية. يعني في قوانين محطوطة كتير صارمة إنه يتجوزوا بعضهم. عملت محاضرات بالصفوف بقطر، هاي نقطة لفتت لي نظري، إنه لما يعملوا أشياء، إنه يقولوا لما يعملوا أشياء مثلا بدنا نروح رحلة لهون أو يطلع لكم منحة تروحوا لهون، دايما كانوا يقولوا لا هولي only for those who are citizens. وكنت أنا أطلع بالصف شوف إنه 20% citizens و 80% مش citizens. ففي kind of segregation، يعني إنه أكيد فصل عنصري. أكيد مش عنصرية بس إنه benefits. لأنه أولاد البلد. لأنه أولاد البلد ولأنه يعني فيها الخوف الديموغرافي. طبعا في خوف ديموغرافي. ليش مهم بالنسبة لألون كدولة قطر إنه هن يكونوا لاعب بين هاي الدول الكبيرة؟ لأنه شو بيقولوا their survival strategy، إنه استراتيجية البقاء مهمة لكل الدول. لكل الدول وخصوصا للدول الصغيرة. بالضبط. إذا صغير وما بدك حدا يدعس عليك لازم تلعب دور كبير. صح. قطر بلد صغير كمان يعني في أوتوكراسي بس ما فيها الاضطهاد، لأنه حجمهم صغير. 300,000 عم بيطلع لهم مصاري، عندهم شيء بلفاتش ستات، شيء خيالي. دولة رفاهية جيدة يعني. كل شيء موجود، يعني تعليم وهاوس يعني مش بيوت معقول وصحة كل شيء يعني. ومش بس لإلهم، هاي النقطة مهمة. مش بس لإلهم. يا أهلا وسهلا. الحلقة اليوم كانت ممتعة جدا وثرية جدا. كنا عم نحكي مع الباحثة اسمها رانيا مكتبي. طبعا رانيا مكتبي كانت عاملة كتاب اسمه براند بونكت ميت أوستن، واللي هو بيعني باللغة العربية انه الشرق الأوسط على صفيح ساخن. انا هاي الترجمة انا اللي ترجمتها. من زمان وانا فكر بموضوع قطر. هي الدولة الصغيرة اللي موجودة بالشرق الأوسط، يلي يعني عدد سكانها كتير صغير ومساحتها كتير صغيرة، كيف قدرت توصل لهذا المكان بهذا الوقت؟ كيف قدرت تنظم كأس العالم، تكون لاعب استراتيجي كبير كتير ضخم يعني على بهذا الملعب العالمي اللي بيلعبوا فيه اللاعبين الكبار مثل أمريكا وروسيا والصين وبريطانيا وفرنسا. كيف قدرت هيك دولة صغيرة تدخل بيناتهم وتأثر؟ شو هي التركيبة السكانية والتركيبة الاجتماعية تبع هاي الدولة؟ كتير نقاط وكتير أسئلة كتير مثيرة للاهتمام طرحتها على الضيفة رانيا مكتبي. وطبعا يعني التسجيل كان كتير رائع وكتير ممتع. بتمنى أنه تشوفوا وتعطوني رأيكم فيه. بتمنى أنه تكتبوا لي بالتعليقات رأيكم، وتكتبوا لي اقتراحات لضيوف ممكن نستضيفها، وطبعا تكتبوا أسئلة إذا موجودة عندكم. وبتمنى أنه تعجبكم الحلقة. معكم أنا علاء سامي من بودكاست غربيين، وطبعا من وراء الكاميرا غادي الحاج. شكرا جزيلا ومتابعة ممتعة. تمام. قديش عادة بياخدوا اللاينة مشان اتذكر انه لازم اسكت؟ لا ما في، نحن يعني عادة تعمل editing؟ لا ما بنقص شيء. يعني مفتوح لحتى نحس انه خلص وصلنا الرسالة اللي حابين نوصلها وخلص. هذا هو. اذا اضطرينا يعني اذا كان في شيء كان يعني انت حبيتي انه نحذفه بتقولي لي بمشيله. فاول شيء اهلا وسهلا. شكرا. رانيا مكتبي. بالدرسي بجامعة بمدينة هالدن بالنرويج. فريدريكستاد. هي اسمها أستفول، يعني هي الريجن الفلكة. بس قبل هيك يعني
كيف بلشتي رحلة البحوث والدراسات؟ رحلة البحوث بلشت لما خلصت أنا دراسات العليا اللي هي كان وقتها اسمها كومبوليت، اللي هلأ هي الماسترز طبعا بالعلوم السياسية. وبلشت اشتغل بفافو اللي هي Institute for Applied Social Science. وهي نقطة مهمة لأنه كان بدهم الناس بيحكوا عربي. أنا كان عندي طبعا العلوم السياسية، بس العربي، اللغة العربية طبعا كانت مهمة، لأنه الفافو هي كانت الانستيتيوت شو بيسموه المؤسسة، لا مش مؤسسة، انستيتيوت اللي عمل الرئيسة تاري رلاش اللي عملوا الاتفاق أوسلو. اوكي. very political. اوكي. وهاي كان ب 93. بقى قالوا أي ما عندنا حدا بيحكي عربي، أو كان عندهم بس إنه يعني كان بدهم مزيد. اوكي. بقى وقتها انفتح الباب لنرويجيين دارسين الشرق الأوسط، وهذا كان كأنه new job opportunity. اوكي. أوسلو أكوردز. واختاروك انت من ضمن غير ناس. داغ تواستا كمان كان بيشتغل، آري هوفدناك، نورا ستاني كمان اشتغلت بالفافو مدة قصيرة. سيغني جيلن كانت أنثروبولوج. ايه اشتغلنا، بس إنه كان عندنا دراسة هي كانت بعد الأكوردز، وإنه يعني بدنا نعمل دراسات المعيشة بعدة بلاد عربية أو مدن أو البيئة عربية حتى، لأنه كان المدينة والأوقات الريف. أي بقى أنا عملنا دراسة عن اللاجئين الفلسطينيين في عدة مخيمات. أنا كنت بسور مثلا، داك كان بالأردن، سيجني كانت بفلسطين المحتلة يعني بإسرائيل. كان عدة هيدا هونيك كان المسار الأول. بس بعدين طلع لي منحة PhD. ووقتها اشتغلت مدة بفافو طويلة، يعني عملت باحثة بنفس الوقت عم بشتغل بالPhD، بس بنفس الوقت كمان خلفت أولاد. واو. شوي العبء طلع كتير علي. بيكون وقت صعب. كان وقت صعب، بس كان وقت كتير حلو. يعني كنت بعدني عندي كتير همة. بس كيف أنا يعني دائما هذا بيخطر على بالي السؤال، يعني قديش سهل واحد يكون، يعني إنه يكون أنت عندك أولاد وعم تشتغلي، وخاصة يعني شيء بيستهلك الدماغ كتير، يعني إنه PhD أو مش سهل أبدا. مش سهل أبدا. وهيدا هو اللي خلاني إنه بعد ما خلقت بنتي نمبر 3 قلت باي باي كوميوتينج على أوسلو. أوكي. وتركت البحوث، بس لأنه كنت كتير تعبانة نفسيا وجسديا. كامرأة كنت كتير بحب دايما أشتغل كل الوقت، وتعبت عن الصحة كتير، وتركت وقلت خلص ما بدي، ما عندي هالقدرة أو الطاقة. هاي عندي قدرة بس ما في طاقة مزبوطة. هاي الفرق هذا. أي وتركت واشتغلت عند أبوي، كان عنده محل سجاد. أوكي. صرت تبيعي سجاد ولا؟ أنا دايما ببيع سجاد. واو. جاي نحن من عائلة بياعين سجاد. واو. اوكي، يعني تركتي الأكاديمية كلها بشكل كامل. يعني مش لمدة طويلة كتير، بس بالنسبة لي وقتها كان نهائيا انه ما بقى لي خلق. بس بعدين رجعت، لانه بعدني شو بيقولوا الثيم تبع التوبيك، يعني شو يعني الثيم بالعربي؟ يعني انه المادي، او شو بيقولوا النمط اللي بتحبي تلحقيه، مش النمط، السبجكت اللي كنت عم بعمله بالPhD، موضوع الجنسية والمواطنة بالعالم العربي. يعني بالنسبة لي أنا كان شيء ما زهقت منه. هيدا الشغلة اللي مهمة كتير، إنه مع إنه تركت الأكاديمية وضليتني 2-3 ما عم بشتغل ولا شيء وطنشت، بس بعد كنت كل وقت أقرأ وstill updating myself. يعني إنه هيدا بعدين قلت طيب إذا رجعت على التعليم كمان بيصير إنه أعمل كومبينيشن، أكون بالبيت وأكون تعليم. بلشت التعليم، ولما الواحد بلش التعليم يعني بترجع بتصحى.
بتصحى بترجع بتفوتي على البحوث. بس هو يعني أنا في عندي سؤال كتير مثير للاهتمام، إنه ليش دائما الأكاديمية إنه الواحد يفوت بهذا المجال، يعني مجال البحث العلمي، ليش دائما بيعمل ستريس؟ ليش دائما يعني مستهلك للطاقة؟ يعني ليش لازم يكون دائما يعني أنا عملت الماجستير تبعي، يعني على مستوى رسالة الماجستير كنت يعني كتير موضوع بيعمل ستريس. ليش لهالدرجة يعني في شيء الواحد بيكبر فيه، مش يقولوا بيكبر يعني فوكس، هاي بالنرويجي فوكس يعني يصير بيتطور. هاي في شيء ما بيوجع. يعني في وجهة نظر، افتكر لأنه أنا مش النوع الشخص اللي بلقط الشغل بسرعة، لا لك صراحة مش من هالنوع. بس بفتكر اللي بيخلي الواحد يضله مهتم بالقضية إنه يكون نشاري. شو يعني نشاري بالعربي؟ فضول. كتير حشرية أنا. بفتكر أنا كل الناس اللي حشريين إلا ما يرجع يقولوا إف راسي وجعني وعم بدرس وهيدا، بس ما فهمت مزبوط هاي كيف يعني هالشغلة. هالنقطة هاي إنه الواحد يكون حشوري، وإنه بيزهق يعني بدي نطف شعري وما فهماني وتعباني وهي، بس بترجع بتقول لا بس ما فهمتها. بترجع بتعمل. أنا بفتكر هيدا هو الشغل اللي بيخلي الناس إنه to not give up. هاي شغلة مهمة. بس في كمان شغلة تانية كمان كتير مهمة، إنه المجالات بالمجال بالتعليم العالي هون بالنرويج كتير صعب الواحد يفوت فيه. كتير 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 صعب، لأنه في نتوركينج، في إنه معارف. أنا ما بدي أقول إنه في واسطات يعني، بس في شيء شبه واسطة، بس مش corruption أو هيك شيء. بس في شغلة كتير مهمة، إنه دايما لازم يكون حدا عم يدفشك. هذا شغلة كتير مهمة بكل شيء، بس خصوصا بالأكاديمية. أنا كان عندي هالشخص وكان كتير مهم، وكنت يعني هذا بس أنا اللي كنت تعبانة بالضبط. بس عم شوف غير ناس إنه مين ساعدهم مين ما ساعدهم. هاي شغلة كتير مهمة. طب هلأ أنا عندي سؤال كتير مهم، بحس إنه ليش النرويج يعني هو طبعا في كتير دول كمان أوروبية، بس النرويج بشكل خاص بحسها كتير مهتمة بالشرق الأوسط والدول العربية. يعني لما الشيء هذا بخص البحوث والدراسات عن هاي المنطقة، شو سبب هذا الاهتمام كله؟ سؤال حلو. أنا بعرف إنه سألتهم التانيين وكل واحد عطاك فكرة. هلا أنا فكرتي أنا دائما بفتكر إنه شغلة الدين مهم جدا. إنه الواحد بده يرجع على شو بعرفني القدس أو الأشياء هاي، إنه شغلة الدين هاي شغلة كتير مهمة، لأنه تاريخيا الدراسة العربية كانت من خلال دراسة الدين، يعني القرآن هذا بيروح بالدنمارك يعني لما راحوا، كمان بألمانيا نفس الشيء. دراسة الدين مهمة جدا. اللغة العربية اجت من الناس اللي كانوا بيدرسوا الدين أول شيء. بعدين طبعا صارت أكتر سياسية أكتر بكتير. وهلأ بفكر أنا بالحرب العالمية الثانية خصوصا، ودور النرويج أو دور أوروبا إجمالا. بفتكر هيدا كمان عطى دفعة أكتر إنه بدنا نفهم شو هيدا الشرق الأوسط خصوصا. بعدين هلأ اترك الحرب إسرائيل والنزوح الفلسطيني وهيدا، بدنا نفوت على 73 النفط. طبعا هلأ أنا بقول الدين النفط، وخصوصا علاء الأمريكية بين النرويج، لأنه النرويج ناطولان والسياسة الأمريكية الخارجية مهمة جدا بالنسبة للنرويج بعد 49. بقى هل خلطهم هول الثلاثة سوا بيصير بيطلع لك إنه بيطلع مصاري من الدولة. إنه الواحد يدرس علوم أو شيء له بحث بالعالم العربي أو أوكي. طب هلا أنا بفهم الاهتمام الاقتصادي، إنه أوكي نحن مهتمين اقتصاديا بالشرق الأوسط لأنه في النفط وفي في كمان يعني مصادر تانية ريسورس تانية غير النفط.
بيخلي دول أوروبا بشكل عام والنرويج إنه تهتم بهاي المنطقة. هل دراسة المنطقة العربية بتجيب مصاري أكتر يعني مثلا لما أنت بتدرسي الكالتشر، الثقافة العربية، بتدرسي اللغة العربية، الدين العربي، ليش شلون هذا الشيء بيجيب مصاري؟ ما بعرف إذا فهمت سؤالك مزبوط، بس إنه بيجيب مصاري ما بعرف، لأنه أنا جربت شي 5 مرات أعمل بالNFR النورجيس فوشكنينغسرود، ما طلع لي منحة إنه أعمل. لا أنا قصدي بيجيب مصاري للدولة النرويجية أو لأوروبا. يعني كيف هاي الدراسات وزيادة الخبرة عن منطقة الشرق الأوسط ممكن تكون مصدر بس بدك تتذكر هلا إنه دائما القوة منا دائما مادية. القوة كمان بتقدر تكون غير مادية. اوكي. انفليتلس، يعني شو يعني انفليتلس بالعربي؟ تأثير. الإرادة الدولية اللي الإرادة تبع الدولة اللي هي مش ضروري تكون مربوطة بمصاري، يعني ككابيتال، يعني إنه مصاري مادية. بالدراسات العلوم السياسية الانفليتلس بشغل تأثير مهم جدا جدا. الأليانس، يعني الواحد يعمل خلفاء مع الدول المهمة بالعالم، شيء كتير مهم. ما ضروري يعني إنه يطلع إنه economic financial results مشان الواحد كدولة يكون عنده قدرة. هلأ النرويج بلد كتير كتير صغير. هلأ كمان صوب قطر. أنا بلاقي إنه النرويج وقطر عندهم very good connection بهالنوع، إنه بلد صغير كتير، 4 ملايين 5 ملايين يعني سوريا الأولى، يعني شوي مثل الفص يعني بالدول العربية بالعالم إنه منهم هالقد كتار. بس أنا بفتكر إنه خصوصا الدولة النرويجية عندها تأثير أكبر بكتير من حجمها. وهيدا النقطة بتشبه كتير قطر، إنه طب هالدويرة الصغيرة بهالمحيط هيدا مثل هيك نقطة، يعني بتشوفها هيك نقطة عندها قوة أكتر بكتير إرادة. وهي مش فقط ماديا ومش فقط نفطيا أو غاز، لأنه هلأ طيب السعودية عندها نفط أكتر من قطر. الكويت عندها أهمية كان من زمان أكتر من قطر بالضبط. يعني إنه بس بقى أرجع أجاوب سؤالك إنه مش دائما الإيرادات المادية اللي هي بتكون مهمة جدا إنه الناس بيدرسوا هالمنطقة. بتعرف أنت بإنجلترا وبكل العالم إنه بيعملوا investment إنه الناس يتعلموا اللغة، يتعلموا الكالتشر. السواس School of Oriental and African Studies مربوطة هي بالتعليم الجواسيس بالإمبراطورة البريطانية. بفرنسا نفس الشيء. نابليون لما فات على مصر أخذ معه كتير كتير علماء مستشارين شاطرين بالعربي، شاطرين بالهيدا. يعني إنه العلم مش ضروري دغري يجيب مصاري، بس بيعمل تأثير هائل. الواحد ما بيعرف المدى تبعه إلا ما يمضي وقت. أوكي، فهذا بيجيبني السؤال الثاني. ليش مهم بالنسبة للغرب إنه تكون مؤثرة بالشرق الأوسط؟ ليش السيطرة أو تأثير على الشرق الأوسط مهم بالنسبة للغرب؟ شو الشيء السبيشال الخاص بالغرب غير البترول يلي بيدفع الغرب إنه يكون عنده سلطة أو تأثير؟ ويعني عادة بنشوف إنه هن بيحاربوا لحتى يضلوا مستحوذين على هاي السلطة، صح؟ ويعني هلأ عم نفوت على أشياء سياسية وتحليلات سياسية. أنا يعني يمكن عندي أنا شو بيقولوا عندي الأفكار الشخصية. أوكي. بس ما رح أقولها هلأ لأنه هاي مش، لأنه بشوف أنا هاي سؤال شخصي كتير. وبعرف أنا مثلا غير ناس حكيت معهم إنه قالوا شيء دغري وطلع هيك. هلأ أنا بحللها من ناحية أكتر علوم سياسية. أوكي، إذا بدي أحكي فيها. الشرق الأوسط منطقة مهمة جدا استراتيجيا، نفطيا. في عندها عدة بلاد
عندهم مواد. مثلا المغرب عندها هاي شو نسينا شو اسمها هذا اللي الفوسفات شيء يعني بينسى الناس انه بفتكر 95% من الفوسفات بالعالم بالمغرب. الجزائر عندها موارد يعني هائلة كبيرة بالنفط أو غير شيء. هاي النفط والغاز والانرجي اللي هو المكون الأول للكابيتاليست سيستم يعني بالضبط. بدون production of oil based production ما عندك قوة وعندك شيء ولا عندك مصاري صح. وما عندك يعني هذا الشيء كتير مهم. هلا حكيت أنا عن المغرب والجزائر أخذتهم هول كإكزامبلز لأنه الناس بينسون هول البلاد بيتذكروا بس السعودية ودبي لأنه هوليك شاطرين يفرجوا حالهم بالضبط. والناس بينسوا هوليك المغرب والجزائر. أنا بقول هذا الشغل كتير مهم. وليبيا كمان طبعا ليبيا يعني قناة السويس يمكن بمصر كمان ومصر كل شيء يعني إنه يعني في أشياء كتير ما لها خصة دغري بس هاي شغلة الكابيتاليست سيستم. إذا الواحد بده يشوفه شو هو مبني على الانرجي والانرجي until something else happens يعني إن شاء الله في المستقبل نصير أكتر less energy based على الكول والكل والنفط وهذا مربوط بالفاينانشال سيستم. يعني هاي شغلة نقطة كتير كتير مهمة ومن خلال هيدا الشرق الأوسط ما راح يكون أقل interesting للسياسة العالمية إلا ما يكون يتغير هالموضوع. بالضبط. طب هلأ الموضوع اللي حاب نحكي فيه نحن اليوم هو قطر. لأنه قطر بالنسبة لي على الصعيد الشخصي يعني قبل ما يكون بالنسبة يعني بشكل عام دولة مثيرة جدا للاهتمام. وبحاول دائما أني أفهم كيف قطر وصلت لهذا المكان يعني على الصعيد العالمي. ودائما بيكون في أسئلة ما بلاقي لها أجوبة. وبعرف أنه أنت يعني دارسة كتير عن قطر وكاتبة كتير عن قطر. هلا أول سؤال لك ليش اهتميتي أصلا بقطر بالبداية؟ إيه أنا بقول لك لأنه صار في حرب بسوريا. أوكي. شو دخل حرب سوريا بقطر؟ هلا بقول لك ليش. لأنه أنا كنت بدي أعمل أكتر دراسات عن سوريا لأنه بدي أعمل كنت مقارنة بين لبنان وسوريا لأنه بحب دراساتي كانت عن قوانين الأحوال الشخصية. ولبنان وسوريا بيشبهوا بعض كتير بس لأنه النظام السياسي بيختلف كتير. كنت شوف إنه وضع المرأة ليش بيختلف هالقد بالنسبة للقوانين. وقتها كان بدي أعمل أكتر ريسيرش على سوريا. بعدين نزلت مرتين وعملت دراسات وكتبت يعني مقارنات عن سوريا ولبنان. فجأة صارت هالحرب. هاي الحرب عندكم يعني لسوء الحظ مش الحظ بس إنه يعني الكارثة اللي صارت بسوريا أعطتني دغري إشارات إنه هالحرب مش رح تخلص بسرعة. لأنه أنا جاي من بلد افتكرنا أنه رح تخلص بعد أنا جيت صغيرة على النرويج عمري 12 سنة افتكرنا سميناها الحوادث. أوكي. الحرب الأهلية اللي صارت وطولت 15 سنة. بقى أنا من وقتها هالوقت هيدا قلت هيدي الحرب من قد ما أنها هائلة وكيف صارت وانولعت بهالسرعة هاي. يعني من وقتها أنا كنت ببيروت على فكرة بالربيع العربي. وبيروت كانت هادية. كنت أنت ببيروت كنت هادية كل شيء مسكر ما في شيء. يعني قلت شو هيدا قاعدين إنه كل اللبنانيين كانوا هيك ماسكين نفسهم إنه ما بدنا نعمل شيء ما بدنا حرب. بالضبط. كان لسه يعني ما صار لهم زمان طالعين. وبسوريا ولعت. اوكي هلا انا السؤال اللي بدي اجاوب عليه بس شوي اسرع من هاللونج انسر. انه انا فهمت انه سوريا مش رح اقدر اعمل فيها ريسيرش. وكمان انه ما بدي يكون political analyst of a war. يعني انا شخصيا لانه بعرف كتير ناس ما كان جعبالي اقعد اعمل كومنتس لانه انا نفسيا يمكن لانه اندلعت انه ما جعبالي اعمل بس كونفليكت وور. وانه يعني وانت اصلا هربانه من الحرب. انا هربانه يعني منها ونفسيا مجهزه. انقهرت يعني انا رح بلش ابكي انه انقهرت كتير انه هالحرب بسوريا وهالقتل وهالسيفل وور. يعني بالنسبه لي انا هاي كانت حرب اهليه من اول يوم. من اول يوم كانت حرب اهليه. كتير انقهرت كتير لانه ذكرتني بطفولتي وذكرتني بالحرب ببيروت ولبنان. ما بقدر اشتغل على سوريا. اوكي. كان طلع لي منحة انه سافر
استعملت مصاري رحت تغري على الدوحة. وعندي ماب، عندي مابة شو بيسموها هيك كلاسور مكتوب عليه from Syria to قطر. عملت هيك زيح عملت هيك سيريا. هيدا السؤال لأنه ليش؟ لأنه شفت إنه كمان هيدا مش بس لأنه نفسيا، لأن دايما الواحد لازم يعمل شيء منطقيا بالنسبة للشغل تبعه. لاحظت إنه القوة العولمية globalizing splitting the point راحت من نقطة الشرق للخليج. شفناها من يعني كان في steps before يعني قبل الربيع العربي في شيء أشياء عم بتصير بالخليج كان مثيرة، والربيع العربي عملها أكتر، مع إنه هنيك كان في هدوء عملها صار سرعة أكتر. شفت كيف؟ هلا اليمن أوكي بس مش الخليج اللي عنده نفط وعنده مصاري. هنيك صار في a new face of political development اللي كان عم نشوفه قبل الربيع العربي بس اللي كأنه أخذ شوطه. وخصوصا بعد 2014 لما فهمنا إنه الموناركيز بيستعملوا مصاري تيشتروا الليجيتيمسي تبعهم، شو بيسموها هاي، إنه مبايعات، الولاءات، الولاء المبايعات والولاء. وكيف عم بيعملوا هلا. شفت أنا كشخص كنت دارسة أنا الكويت من زمان على فكرة. بقى أنا بعرف الخليج من الكويت لأنه نزلت ب92 عملت ريسيرش بالكويت وكتبت الماسترز تبعي عن الكويت. بقى بعرف عملت إنه الكويت اللي تخليني أعمل دراسة بين الكويت وقطر. أوكي. بقى مش هيك رحت على قطر. interesting. بالمارش 2012 يعني. أوكي. وشو كانت أول دراسة عملتيها بقطر أو شو كان الهدف؟ عملت دراسة عن أحوال العلوم، قوانين الأحوال الشخصية. أوكي. بس إنه دراسة عم بعمل كيف القوانين الأحوال الشخصية بقطر عملوها، وعملت شو بقوله تعرفت على باحثين من قطر ومن لبنان ومن سوريا ومن عدة بلاد يعني وأمريكان وهيك شيء، لأنه اليونيفرسيتيز هنيك الجامعات يعني هائلين من قد ما عندهم مجالات وناس. وحتى طلع لي 2 job offers أنا وهنيك. شو هيدا؟ هون بتحاربي انت لحتى تلاقي الجوب لانه بدك نتوركينج وكذا، وهنيك بتعرف ليش؟ it was very interesting لانه بال 2012 جامعة قطر عملوا وقتها كان في نقطة انه بدهم يغيروا لغة الدراسة من الانجليزي للعربي. اوكي. واكترية الدراسات هناك كانوا باللغة العربية الانجليزية. هاي كأنه كان في هيك wake up call إنه بدنا نركز على التراث تبعنا، بدنا نركز على هيدا. وفجأة إجيت أنا عملت هيك lecturing هون وهون وسمعوا ناس إنه واو هاي عم تعرف إنجليزي وفرنساوي وعربي. كل اللبنانية هيك على فكرة كلنا. بس إنه that was interesting. بقى قطر كان أنا ما كنت هونيك إلا يعني جمعتين وشوي مش أكتر، بس fascinating بالنسبة لي. it was like تقريبا Alice in Wonderland. لأنه very interesting place. وهذا الحكي ب 2012 قبل كأس العالم وقبل هاي التطور كله اللي صار. أوكي. يعني عندي استفسار مهم، مع أنه أنت أول شيء عملتين إنه درست الأحوال الشخصية أو قوانين الأحوال الشخصية بقطر. يلي أنا بعرفه إنه قطر تقريبا عدد سكانها بحدود 3 مليون، المواطنين هن 10%. مزبوط. صح؟ كيف تتعامل القوانين مع المهاجرين أو يعني غير المواطنين، وشو الامتيازات بتمتعوا فيها المواطنين؟ هلا أنت ضربت حجرتين، ايش بيقولوا حجرتين بعصفور واحد. لانه طبعا انا عصفورتين حجر واحد. مزبوط. هلا انا دراستي بالبي اتش دي هي عن المواطنه والسيتيزنشيب. بقى قطر كانت شيء مثير لانه هالنقطه اللي قلتها انت، انه كيف هالبلد هيدا 10% سيتيزنز و90% منهم سيتيزنز وكيف ماشي حالهم. يعني لأنه أنا درست الكويت وهنيك على القليل كانوا 30% تقريبا 27-30% مواطنين و70% مش مواطنين.
وهذا كانت دراسة تبعي عن الكويت، وإنه الكويت كنت بعرفها منيح لأنه عملت كتير دراسات عنها، وعملت كمان لما كنت بالفاف وكنت روح لهونيك وأعمل، لأنه كانت part of my PhD وقتها الكويت. هاي النقطة إنه قطر بلد هالقد عنده هالأهمية وهالقد شعب صغير، كان كتير interesting. هلأ بالأحوال قوانين الأحوال الشخصية، إذا بدي جاوب بس على السؤال هيدا، إنه القوانين بتخص فقط المواطنين. لأنه القوانين الأحوال الشخصية بيلحقوا الجالية من حسب الدين. يعني إذا الواحد مسيحي أو ما بعرف هندويست أو بوديست أو شيء، القوانين بيلحقوا الجالية اللي أنت فيها. يعني القوانين بقطر مش رح مش بيقولوا مش رح يتعمم على الكل نفس القانون، مش رح يتعمم على المواطنين اللي هن مش قطريين. هن بس regulate المعاملات مع القطريين. هلا يمكن انا عملت هالسبيسيفيكيشن انه بدي اشوف شو عم بيعملوا القوانين بالنسبه للمواطنين. هلا بالكورتس بالمحاكم طبعا في غير قطريين طبعا مثلين، بس هالنقطه هاي انا ما درستها لانه كأنه عملت هيك put a lock on non-migrants، وعم شوف فقط عن القوانين الأحوال الشخصية بالنسبة للقطريين، وبشوف كيف بيركزوا على القوانين هاي، لأنه هو قوانين الأحوال الشخصية هي بالنسبة أنا اللي بشوفها. يعني طبعا الواحد بيصير كتير blind، يعني أعمى على الأشياء اللي بتهمه. بس بالنسبة لي أنا القوانين الأحوال الشخصية بتعمل كتير، بتدل على المجتمع. كيف المجتمع الجودة لا مش الجودة، إنه كيف المجتمع بيتركب، شو الفيجن تبع المجتمع. مثلا شو القوانين اللي بدنا نحطه، إنه مين بيقدر يتجوز مين وبأي طريقة. بقطر كانت شيء فظيع، إنه إذا الواحد بده يتجوز لازم الجوز أو المرأة تكون قطرية. يعني في قوانين محطوطة كتير صارمة إنه يتجوزوا بعضهم، إنه مواطنين يتجوزوا مواطنين. وهي عادة مثلا بالكويت أسهل للرجل الكويتي يتجوز غير كويتية، لكن بقطر اكتشفت إنه it doesn't matter إذا أنت رجال أو مرأة، إنه لازم تبعت الطلب للجواز على نسيت أنا شو اسمه هول الدورات هاي، إنه لازم الطلب يفوت على مطرح. نحن نسميه بسوريا النفوس، ما بعرف النفوس شيء بيشبه النفوس. بلبنان كمان بنسميه النفوس. بيبعت هونيك طلب انه اذا مش غير قطريه او غير قطري كمان بيعمل مشكله، وبعدين بدك تعمل بلاد تيست وهيدا لانه عم بيتجوزوا بعضهم. بتعرف انت عائلات وفي يعني شو بيقولوا ترايبس، انه مشان كتير مهتمين هن بقضيه الهانديكابس، لانه عم بيصير فيها المشاكل السلاليه هاي الجينيتكس. نقطة مهمة. تتذكر لما فتحوا الفوتبول وجابوا الشاب اللي كان واو هيدا كان شيء فظيع inspiring very inspiring. وبعدين في ناس قالوا لي هو اللي عم بيعملوا فرجوا حالهم انه هن very for handicapped. لا انا اكتشفتها كمان هاي بسنة 2012 لما كنت هنيك. وين ما بتروح بتشوف انه you have to treat the handicapped with respect. أنا أول مرة شايفتها بالعالم العربي لأقولك الصراحة. يعني كان في يافطات وتعليم. هاي قلت واو، هاي عم بياخدوا الإسلام على الآخر. إنه لازم الواحد ننتبه على بعضنا وندير بالنا على بعضنا. يعني بالفوتبول الافتتاحية مع مورغان فريدمان وهذا الشخص الظريف، افتكروا الناس انه يعني شيء عم بيعملوها هيك انه يعني اعلام اعلام بس مش مزبوط. يعني انا شفتها شخصيا انه دهشت لما كنت بال 2012 قديش عم بيركزوا على الاهمية هاي. interesting. اوكي بس لنفرض
يعني شيء طبيعي بهيك مجتمع 10% من سكانه قطريين و90% غير قطريين انه يختار حدا رجل او امرأة قطرية يتجوز غير قطري. شو بيعملوا؟ بيروحوا لبرا البلد بيتزوجوا ولا هيك اللي أنا يعني هلأ ما درستها 100% بس لما كنت وقتها وكتبت ارتكل بال 2016 2017 ووقتها تركت الموضوع. بس على فكرة بهالوقت هيدا إنه كانوا يطلعوا لبرا يتجوزوا بس لما يرجعوا ما بيطلع لهم الويلفير بنفيتس اللي بيطلع لهم للي بيتجوزوا قطريين. شفت كيف؟ يعني في عقوبات طبعا ولو ما الدولة بتعرف كيف تعاقب لما الواحد ما بيعمل ما بيسمع الكلمة. هذا بكل العالم العربي مش حتى بالنرويج يعني بأوروبا وين ما كان لما الدولة بتعمل قوانين والواحد الناس نحن بنحب بعضنا وبنعمل كتير أشياء الدولة ما بتحبها بس دايما الدولة عندها طرقات بيعاقبوا. بقطر العقوبة إنه وقتها ما بيطلع لك البنفيتس اللي لك إنه أنت أو أنت إذا بدكم تتجوز من برا ما راح يطلع لكم شو بيسمون هول الهاوسينج بنفيتس إنه تسجيل الأولاد مثلا تسجيل الأولاد المواطنة إذا مرة قطرية تجوزت غير قطري ما بيطلع لهم جنسية ما راح يقدر يفوت على الجامعة ويدرس كأنه يطلع له كل هالأوفرز شو بيقول يعني أوفرز بالعربي يعني العروض الهائلة اللي بتكون للقطريين. بس هالنقطة هاي على فكرة كتير نقطة مهمة لأرجع لما عملت أنا lectures عملت محاضرات بالصفوف بقطر. هاي نقطة لفتت لي نظري إنه لما يعملوا أشياء إنه يقولوا لما يعملوا أشياء مثلا بدنا نروح رحلة لهون أو يطلع لكم منحة لتروحوا لهون دايما كانوا يقولوا لا هولي only for those who are citizens. وكنت أنا أطلع بالصف شوف إنه 20% citizens و 80% مش citizens. ففي kind of segregation يعني إنه أكيد فصل عنصري. أكيد مش عنصرية بس إنه benefits لأنه أولاد البلد لأنه أولاد البلد ولأنه يعني فيها الخوف الديموغرافي. طبعا في خوف ديموغرافي. هلأ أنا بدي أقول لك إنه بلبنان ما في خوف ديموغرافي. نفس الشيء لبنان بتخاف من شعبها بالضبط. بس الفرق إنه بلبنان هو الخوف داخلي يعني من طائفة تانية أو مجموعة ناس تانية ولكن بقطر من الفورنرز هن مهاجرين. هلا أنت عم تقول إنه كأنه لبنان كتير بيختلف عن قطر بس أنا بالنسبة لي دراساتي بتدل إنه الخوف مربوط بنفس الميكانيزمز. لبنان كمان ما بتعترف بكتير من فئات شعوبها. في كتير ستيتلس بلبنان ما بنعرف عنهم نحن عادة يعني أنا ما عرفت عنهم قبل ما بلشت أدرس فيهم أنا إنه في شيء اسمه غير شو بسموه قيد الدرس. أنت مش مربعة مثلين منهم يعني ما عم بقول أنا ما كنت عارفة عنها قبل ما بلشت أدرس. قلتي أنا كنت دارسة بالكويت وبعرف إنه شيء اسمه بدون بعدين مدري شو البابا قال لي بس نحن كمان عندنا بلبنان في ناس اسمهم بدون مختوم القيد وقيد الدرس. جنسية أنا شفتها بعيوني لما نزلت على فكرة على البقاع وهالمطارح هاي كلها إنه مكتوب جنسية قيد الدرس. يعني it's under study وهذا كانت under study من سنة 1932 يعني من السنسس. ولاده مش مكتوبين. أنا هلأ وقتها رن جرس إنه أوكي هلأ إنه لبنان عاملين إنه عنا نحنا حروب طائفية وما بعرف شو بس مبنية على إنه الدولة ما عم تعترف بولادها ما عم تعترف بشعبها. بقى أنا بدي arrest you على النقطة إنه قطر بتختلف كتير عن لبنان من هالنقطة هاي لأنه نفس الشيء بسوريا. طبعا بسوريا كمان كان في قيد الدرس وكان في اللي 62 بالسنسس لما شحطوهم من السنسس كلهم هول الميكانيزم تبعهم نفس الشيء إنه الدولة بدها تفرق تتصد. بقى أنا الدراسات تبعي عن الجنسية هي من هالنقطة هاي إنه في شيء الدولة بدها تسلط على شيء وأسهل شيء الدولة تقدر تسلط عليه هو الشعب. وإذا بتفرق بالشعب
خلاص. عندك قوة هائلة. اوكي، بدي ارجع لقطر تفضل. لانه انت هلا يعني فيقتيني على سؤال كتير مهم. كيف يعني رغم من هذا الخوف الديموغرافي الكتير كبير، كيف تقدر قطر تسيطر على سؤال كتير مهم. أنا كمان بعرف بعدني هلأ مدهش إنه كيف بيعملوا هالشغلة هاي. اوكي. طبعا لأنه عندهم policy policy إنه ما بدهم يفرجوا خوف، بدهم يبرموا الخوف to their interest، وهاي اللي بيكونوا أكتر شيء هون في مخ بيفكروا هيك. اوكي، كيف؟ اشرحي لي أكتر. اللي كتبته أنا بالكتاب اللي عم فكر فيه هيدا إنه بفتكر ب96 لما الشيخ تميم، لا مش تميم، أبوه حمد اللي أخذ القوة، هب صار في اختلال داخلي بالقطر وقتها. بس عمل أشياء يعني أنا لما بشوفها بقول واو شو هيدا، كأنه واحد عنده ديزني وورلد وواحد عم يعمل الدولة كلها على خاطر يعني. لما درست شو عملوا ب96 كنت وقتها على فكرة بالشام. لما الجزيرة القسم العربي انفتح كنت وقتها بالشام. أنا قلت شو عم يعملوا بقطر، عم يعملوا إذاعة جديدة بس بالعربي؟ لشو شوف إنه لشو. كنت وقتها بال2006 بفتكر أنا مزبوط بنوفمبر 2006 لأنه وقتها كنت بالشام. وكان في افتتاحيات الجزيرة 10 سنين أو هيك شيء. هو لأنه بال96 فتحوا الجزيرة، وبال2006 عملوا إنجليش. أوكي. الجزيرة. ب96 حمد اللي كان الولي سكر الانفورميشن ديبارتمنت وفتح الجزيرة. أوكي. يعني انه شو بيسموه الانفورميشنز ديبارتمنت تبع الدولة، وزارة الإعلام. سكر وزارة الإعلام، فتح إذاعة الجزيرة. واو. يعني فكر فيها انه شو هالتفكير العبقري هاي. شو عمل بعدين؟ عمل شغلة كتير مهمة بالنسبة طبعا العسكري، القوة العسكرية، الميليتار ماكت. شو بيسموها بالعربي؟ القوة العسكرية. انه بدي تتذكر انه بال96 ما كان وقتها بن لادن، ولا بال2001 او بال96 شو صار بال96؟ هي بس بالاول الانفورميشنز ديبارتمنت هي المديرية الاعلام ولا وزارة؟ ما بعرف اذا مديرية ولا اعلام، بس انه سكرها وفتح انه يعني هلا ما ضروري نحن عندنا وزارة اعلام، بدنا نعمل الوزارة والاعلام يصير نفس الشيء، بدنا نعملها جلوبالايزد، بدنا نفتح ميديا. وكانت طبعا وقتها بالعربي. بعد 10 سنين صار بالإنجليزي. ليش صارت بالإنجليزي؟ لأنه كلهم بالبي بي سي وورلد عربيك سكروا وتركوا كلهم راحوا على الدوحة بال2006 بعد 10 سنين. هذا اللي صار. وبن لادن ب2001. هلا أنا نسيت طبعا كان لازم أقرأ درسي مرة تاني، بس أنا بتذكر إنه بال2001 لما صار 9/11 طبعا صار 15 من 19 كانوا مواطنين سعوديين. صار في هدة كبيرة بالسعودية. مين فتح بوابه للأمريكان مشان يفتحوا أكبر قاعدة عسكر؟ قطر طبعا. مش مخيم شو اسمه هذا المعسكر العديد، اللي هو أكبر مركز لأمريكا بالشرق الأوسط تماما كله. يعني مش بس بتذكر كنت كاتبة أنت إنه تقريبا 11,000 وبعدهم هلأ بجانيوري هاي عمل درسي. شو بيلعوا العديد بعدهم عندهم هيدا ب4 جانيوري، يعني 4 كانون الثاني عملوا اتفاقية جديدة ل10 سنين. عديد والدولة الأمريكية عملوا. هلأ أتذكر إنه الاتفاقية هاي صارت بعد 7 أكتوبر. أوكي.
يعني هيدي نقطة كتير مهمة إنه قطر عم تقول we are on your side. وشو عملت وقتها قطر؟ عملت فتحت الباب إنه to be a negotiator. بدي أرجع لهي النقطة بس خليني أرجع للسؤال بس مشان أخذ جواب عليه إنه السيطرة الديموغرافية. فأنت قلتي إنه الإعلام لعب دور والمخيم العسكري دوره كتير مهم يلي هو إنه عم يستعملوا أمريكا لتخويف الداخل ولا كيف؟ لا مش بهالطريقة مشان يكون عندكم قوة إنه يعني إذا الدولة منيح إنها بتوقفني لأنه أنا بلش بحكي نوصل مدري شو بدون ما ننسى لما الواحد أوكي الإعلام وإنه هاي information power بينزلوا على military power. عنا أكبر معسكر أمريكاني بدولتنا يعني فرجوا حالهم منيح مش بس بالشرق الأوسط بكل العالم فرجوا حالهم. بس هلا هاي الكونتراكت أو هاي الاتفاقية اللي مع القاعدة العديد بيحق لهم للقطريين يستعملوها بالداخل إذا صار في أي شو بيسموها مظاهرات أو أي حركات مقاومة داخل قطر. يعني أنا بتصور إنه هلا لك صراحة أنا الانطباع تبعي بقطر إنه ما في interest ل political activities كتير يعني في كتير صغير. يعني القطريين إجمالا عاطين ولاء للأمير حمد وبعدين اليوم تميم إنه take care of us. هل تفكير هيدا الولاء هيدا يعني بيخلي إنه الأمير تبع قطر كتير عنده قوة إنه ما ضروري حتى يستعمل قوة ضد شعبه لأنه الشعب أعطاه هالولاء هالولاء هيدا جراتيس يعني بدون بالكويت ما فيها الشغلة. بالكويت في اختلافات في دائما في برلمان في معاطفة. يعني أنا دارس الكويت يعني هذا اللي خلاني أفكر إنه واو الكويت وقطر كتير بيختلفوا من هالناحية هاي. بس أنا بقصد مش المواطنين يعني المغتربين بس ما تنسى إذا واحد عامل بيطلعوا لبرا أوكي فما في مجال اللعب. هلا أنا بعرف في باحثين بالدنمارك بيدرسوا كيف السيطرة على العمال. هلا طبعا العمال في فئات كتير يعني ما في بس طبقة واطية وسطى وعليا في يعني تقريبا بتصور أنا يعني إذا الواحد بده يفكر فيها stratification of the migrant population كتير في فئات يعني مثل بوفيه كبيرة. فهون بيفرقوا بسدوا بالمايجرنتس. أنا هيك اللي أنا بحللها يعني عم تسألني أنت رأيي الخاص درسته أنا أوكي بس عم بتكل أكتر على أشياء تانية لأنه الستراتيفيكيشن تبع النون citizen labor force كتير كبيرة. بيعطوا حتى للي تقريبا slaves يعني بالconstruction sector. بدك تقلي هلا لشوف في هالقد الناس عم بيستعملوا مصاري الله مشان يطلع لهم فيزا ليروحوا على قطر يشتغلوا تحت النار 50 درجة بالهيدا بالضبط. هو هذا السؤال كنت يعني في شيء وهيدا هلا أنا بفهم الأمنستي وكل الناس اللي عم بيحكوا إنه they are subjugating إنه يعني عم بيسيطروا هيدا. بس كمان بدنا نفهم الدافع اللي بيروح الشخص من نيبال بالضبط من الهند أو تايلاند أو فيتنام أو مدري هيدا. وأنا طبعا بهمني العاملات بالبيوت بكل بيت في شيء ما بعرف شيء 4 5 6 وأكتر يعني في يعني شيء أرقام هائلة عم بيشتغلوا لهم لأنه في مصاري وفي مصاري أكتر ومجال العمل حتى لو كان أحقر شغل بتفكر فيه أنت. في بالنسبة اللي أنا عم بفهمه إنه يعني في opportunities بالنسبة للي واحد جاي من الريف بنيبال أو بالهند أو هالشغلة هاي. وبدنا نرجع بدي استعمل هاي الكلمة اللي صعب الواحد يستعملها الكابيتاليزم.
بس شو يعني كابيتاليزم بالعربي؟ الرأسمالية. رأسمالية. ايه طب الرأسمالية هيدا كمان عم بيلعب دور هون كبير. It's the biggest labor market in the world. وتذكر شيء كتير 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 مهم، انه البواب مفتوحة. بالضبط. البواب مفتوحة. فيعني يعني هي كمان فيها وجهة نظر. واحد دائما بيطرح هذا السؤال انه اوكي، بما انه العمال بيعرفوا انه مثلا اذا كان يعني سوق العمل بقطر هي سوق سيئة جدا، ليش لحتى يروحوا اصلا؟ بالضبط. يعني هلا انا ما رح اقول انه في شيء اسمه فريفيلي. هلا بدي صير فيلسوف يقول انه الواحد مبسوط انه تارك الهند او يترك اولاده، او مرة تترك اولادها وتروح تشتغل صانع عند غير ناس. منا فريفيلي، منا يعني مش بشكل تطوعي، بس لانه الظروف يمكن أسوأ. طبعا الظروف أسوأ. واللي بيعمل دافع انه اوكي هيدا احسن من ما اولادي ما يطلع لهم اكل، او امي وابوي ما يطلع، ما بعرف انا يعني، بس عم بشوفها انا من هالطريقة كمان، انه في شي دافع بالعالم الثالث، اذا بدنا نستعمله هيدا العالم الثالث الفقير، لانه هلا الكويت والقطر يعني بعدهم الجلوبال سير منهم هن كمان فوق بالهيراركي. بس اقتصاديا هن فوق. اقتصاديا هن فوق. طيب بالكتاب اللي كتبتيه مع نيلز اسمه براندبونكت ميتوستن، اللي هو بتوقع يعني انه النقطة الساخنة بالشرق الاوسط، او نحن بالعربي بتوقع بنقول على الشرق الاوسط على صفيح ساخن. يمكن هو هاي الترجمة الافضل له. فكنت عم بقرا شو كاتبه عن قطر، وفي 3 قصص قلت بدي اسالك عنهم مشان تفهميني اياهم واحده. فانت عم تقولي انه في 3 فاكتورز بيخلوا قطر توصل للمكان اللي هي واصلته هلا. طبعا هلا نحن عم نحكي عن انه قطر عم تلعب، يعني صارت لاعب عالمي بضمن اذا بدنا نقول يعني عظماء العالم، يعني عم تلعب مع امريكا والصين وروسيا وعم تلعب يعني دور كتير ضخم بالنسبة لحجمها، هي انه كتير كبير. وهذا يعني انا هذا دائما اللي بيخطر على بالي دائما السؤال، انه كيف قدرت دولة مثل ما قلتي انت انه نقطة صغيرة بالشرق الاوسط توصل لهذا المستوى، لهذا المكان العالمي، وبتلعب بين اللاعبين الكبار هدول. فانت اللي كنت عم تقولي انه في 3 اشياء هن اللي خلوا قطر توصل لهذا المكان، اللي هن الميديا ماكت اللي هي القوة الإعلامية، القوة العسكرية والفينانس ديبارتمنت. ايوه بالضبط. اوتنريكس بوليتيك بالضبط. فورين بوليسي. الفورين بوليسي السياسات الخارجية. فخلينا نبلش فيهم واحدة. اول شيء، ليش هاي الخلطة؟ ليش هدول 3 مع بعض بيعملوا دولة مثل قطر؟ هلا انا هو اللي بنيتهم على بدك تتذكر انا دراسات علوم سياسية. استراتيجي سكيفالغ، يعني يعني فالغ يعني اختيارات الاستراتيجية مربوطة كتير بأنه كيف الواحد كرئيس دولة أو كناس مسكين decision making بالدولة، إنه شو الأشياء اللي بنقدر نعملها لنتوصل على مطرح يعطينا هالإرادة والإفراد إفراد نفسنا على المجتمع الدولي. هلأ هالنقطة هاي مهمة جدا، لأنه بفتكر أنا اللي قلته على فكرة من قبل شوي، إنه عملوا لما الأمير حمد succeeded بال96 سوى بال96. بدنا نرجع على ال96 لأنه السنة 96 وقت عملوا هالديسيجن إنه يفتح أبوابهم للعالم العولمي globalizing. بدك تذكر إنه لما بعد ما السوفيت يونيون تسكرت إنه بال1990 عمل هالديسيجن هاي فقط 5-6 سنين بعد. هالديسيجن هيدا بيدل، مش هيك أنا هول كلهم مربوطين سوا، لأنه هالديسيجن هاي عملوها الرادة بال96 وقدر يعملها هاي طبعا لأنه عنده النفط وعنده الغاز. أنا عم بقول النفط بس إن قطر إن الغاز اللي مهم. في كمان شغلة مهمة جدا ما كنت عارفتها أنا إلا ما واحد بروفيسور بالباقي اللي هي بدريفت إيكونوميك إنستيتوت قال لي إياها، إيستاين نورينج.
كنا بحفلة على فكرة، وقت قال لي إياها عمل لي تروحها، قال لي رانيا ما تنسي الغاز تبع قطر انفتح بنفس الوقت اللي بلشوا اليابانية يتحمموا. قلت له شو لخصة اليابان والهيدا؟ قال لي ما تنسي اليابان كان أكبر مستورد للغاز، وعملوا هالاكتشاف إنه يعملوه من غاز لليكويفايد. عملوها وقتها بال95 هيدا التغيير، إنه عملوه الأشياء الكيميائية من الغاز لعملوه لليكويفايد. وقطر كانت on the right spot on the right time in the right place. وقتها بنفس الوقت فتحت اليابان إنه بدنا نستورد أكتر بكتير غاز، وقطر كانت من الدول اللي فهموا إنه لازم نستعمل هالنيو تكنولوجي اللي هو liquefied natural gas LNG، تقنية الغاز المسال. وقتها استعملوها، وهي عطتهم إنه يكونوا رواد بهالمجال، كانوا من الأوائل اللي كانوا رواد. هلأ كان قطر لما كتبت هذا الكتاب كان number 3 in exporting of LNG، هلأ طلعت أمريكا طلعت number 1 يعني. الانفستمنت تبع أمريكا بالLNG هلأ أكتر شيء بالعالم. على فكرة هلأ الديسيجن ميكينج، إنه النفط، الإعلام، إنه يختاروا إنه بدنا نحن مش بس رح نشتغل فقط على النمط الدولي، قصدي مش الدولي، إنه الناشونال الوطني مش على المستوى الوطني، بدنا نشتغل على المستوى العالمي. كمان هيعملوا ديسيجن ميكينج. الكويت كانت عملوا هالديسيجن بالستينيات على فكرة، إنه بدهم يستعملوا هيدا، بس الديمقراطية تبع الكويت شوي معرقلة أكتر من قطر. قطر it's autocracy combined with decision making combined with strategic globalized visions. هول الثلاثة مضروبين ببعض وعملوا شيء أكبر من حجمهم، عمل دولة قطر أكبر من حجمها. نايس. أوكي. هذا التحليل اللي عملته وقتها، بس ما بعرف أنا شو رأيك أنت؟ لا أنا ستيل يعني لهلا بعدني في كتير تساؤلات بتطلع براسي، وأصلا ليش لا تقرر قطر إنه تكون لاعب عالمي؟ يعني شو يعني لما نفكر بالريسورسز كمان، الكويت عندها الريسورسز مثل ما حكيتي، ليش ما قرروا يكونوا لاعب عالمي أو يكونوا يعني جزء من اللعبة العالمية؟ أول شيء لأنه هن الديموغرافيين أصغر بكتير، يعني بيقدروا هن بس 300,000 شخص تقريبا القطريين. بس مش إذا كانوا أكتر بيكون أحسن؟ هلأ بدي أقول لك شيء كمان، لأنه أكتر أحسن ما بعرف، بس إذا الواحد بده يكون ملك، أحسن الواحد يسيطر على 10 مما يسيطر على 1000. أسهل بكتير، مش هيك؟ يعني هاي النقطة بالنسبة للكويت، بالنسبة للسعودية، إنه القطريين أقل بكتير، وهيدا دافع بالنسبة للسيطرة الداخلية أسهل لقطر من بقية البلاد العربية. هاي نقطة كتير مهمة. يعني الحجم من ناحية طبعا بيكون سلبي، بس من هالناحية هاي إنه هالولاء الداخلي موجود. وكمان طبعا السلطة إنه بتقدر تقول تفضل تعال اشتغل عنا، بس إذا بعملت شيء من كبك لبرا. هاي شغلة مهمة جدا، إنه هون بنحترمك إذا أنت بتحترمنا. يعني الاحترام ما بعرف كيف تحتي بالعالم الرأسمالي، إنه يعني هاي مش هالكلمة يمكن المهمة هاي، لأنه في كتير ناس عم بيشتغلوا بطريقة منا منيحة. أمنستي اكتشفت في كتير أشياء اضطهاد للعمال بالبناء والعاملات بالبيوت. يعني هالشغلتين هاي يعني أنا كنت بالقطر بال2012 ورجعت نزلت بال2020. ما قدرت أعرف قطر اللي شفتها من 8 سنين، من هالقد كانت تتغيرت. ما بتتصور قديش تغيرت بهالظرف 8 سنين. واو. بس أنتي برأيك إنه هل الهجمة الإعلامية الشرسة اللي صارت على قطر من قبل الغرب وقت كأس العالم هي محقة، ولا كان إنه فيها شوية يعني أوفرا مثل ما بيقولوا، إنه شوية مبالغة؟
أنا شفتها كان كتير مبالغة. أنا شفتها، أنا ما بهمني الفوتبول أبدا أبدا وما بهتم فيه أبدا، بس اللي شفته الإعلام الشرس ضد قطر شفته كأنه combination of إنه يعني ما بيفهموا الخليج مزبوط، لأنه وكمان بقدر أقول هالكلمة الكبيرة اللي اسمها racism، إنه يعني عنصريين، إنه يعني شو يعني إنه أنتوا كمان بتقدروا تعملوا هالشغلة، معقولة أنتوا العرب يطلع إيه ما هيك شيء. يعني أخذت هالموقف هيدا، إنه بتذكر أنا عملت كتير كونفليكت مع زملائي انه يي رانيا وبيضطهدوا العمال وهيك. قلت لهم اوكي بيضطهدوا العمال، بس بيضطهدوا العمال بكل العالم العربي مش بس بقطر. يعني حتى هون بيكون في اضطهاد للعمال يعني سوري هاي كمان قلتها انتوا في هون اضطهاد كتير وميس بروك او أربعة ستوك وأربعة هيدا، بس انتوا ما بتشوفوها لانه اتس نوت سين. يعني بيروحوا بيعملوا هيتر. يعني هو اللي بتشوف القصور اللي عم تنبنى برا، يعني مثل القصر بقطر هون وهون، يعني نفس الشيء بس ما بنعرفه لأنه بولونية وليتوانية ليتوانيانز وكلهم هول عم بيشتغلوا يعني بطريقة مش منيحة أبدا. والجبال بيجيبوا الناس من نيبال لحتى يعملوا يعني يعملوا الطرق تبع الجبال كمان موجودة هون كل شيء. بقى أنا هاي اللي أخذتها إنه في اضطهاد أوكي، بس في كمان شيء مهم هون، إنه عم بتشوفوا بلد من أول البلاد العربية اللي طلع لهم هالكأس شو بقولوا هيدا. هلا كمان في نقطة إنه أوكي طلع لهم الكأس من خلال كوربشن، بس وقتها قلت لهم طيب ما لازم تشوفوا على فيفا، ضروري تطلعوا على قطر كدولة. أوكي يمكن قطر عملت شغلي، بس أنا بفتكر فيفا كمان شيء طار على ريحتها. يعني هاي الأورجانيزيشن هاي ما في شيء بدل إنه ما طالع ريحة. إنه الناس اللي بيشتغلوا فيها هالأورجانيزيشن العظيمة هاي الانستيتيوشن اللي فيها قوة كتير، لازم تشوفوا هونيك تصلحوا أشياء هونيك في شيء غلط، مش فقط البلد. صح. قطر عملت نفس الشيء مثل ما بعرف مثل روسيا أو حتى غير بلاد دفعوا لهول البلاد مشان يصوتوا عليهم. كل البلاد بيعملوها كل الوقت. لشو يعني طلعت الفمطة بقطر يعني هاي هي اللي بقول إنه فتشوا على فيفا، شوفوا الستراكتشرز تبع الانترناشنال سبورت سيستم، شوفوا كيف بيعملوا. هونيك النقطة المهمة اللي الواحد لازم يشوف عليها أكتر. interesting. بدي ارجع لهدول النقاط الثلاثه مره ثانيه. اذا بدي بلش بالاعلام، اللي هو هذا اول فاكتور انت حكيتي عنه. طبعا ممثل بمكتب الجزيره. كيف قدر مكتب الجزيره يوصل لهي القوه الاعلاميه يلي وصل لها؟ وليش دائما يعني المشاكل مع قطر هي مربوطة بهاي الحلقة بالإعلام ومكتب الجزيرة واللي بيعملوا مكتب الجزيرة؟ يعني خاصة بالمشكلة اللي صارت بين دول الخليج العربي لما سكرت السعودية والإمارات 2017. على 2017 كان أهم المطالب إنه نحن مكتب الجزيرة بدنا إياهم ما يعملوا لنا كريتيسيزم وما بدنا ينقدونا أو شيء. فليش لهالدرجة يعني مكتب الجزيرة مهم عالميا؟ هلأ كان لازم تسأل شاتل أكتر مني، لأنه هو عن صح دارس يعقوب وشاتل. بس أنا طبعا كمان عندي آرائي هاي، لأنه بس ما درستها مزبوط يعني بحثيا. بس بدك يعني نحن عايشين هلأ بعالم إعلامي أكتر بكتير من soft power أو soft power تبع الإعلام، يعني شيء هائل. وبحلقة اللي حكاها شاتل ويعقوب كمان حكوا أنه على أنه الإرادة أنه الواحد يكون عنده يسيطر على الإعلام هي كل الوقت كان شيء مهم. يعني من وقت الروسيان ريفوليوشن للفرنش ريفوليوشن لكل شيء الإعلام مهم جدا الواحد يعمل تغيير. هلأ بهالبلاد هيدا لما الدولة مسيطرة على هلأ بلبنان مش هيك، لأنه بلبنان في ناس عندهم مصاري، عندهم إذاعاتهم الخاصة. بالضبط. بقطر غير شيء، إعلام هو an instrument of rule.
وليش الإعلام بقطر عنده؟ لأنه عم بيحكوا بغير طريقة من الإعلام الغربي. يعني بتشوف كيف إذا أنا مش غلطانة الجزيرة هن كانوا أول الناس اللي عملوا مقابلة مع بن لادن، ولا أنا غلطانة؟ بتذكر أنا هن كانوا أول الناس اللي عملوا مقابلة فيس تو فيس مع أسامة بن لادن. أوكي. وهيدا عمل خوطة إنه يعني شو هن طلعوا لهم بس مش نحنا. وكأنه كان بدهم يثبتوا إنه نحنا بدنا نرفع الأوبرلور يعني الميكروفون للكل. كان عندهم هالفيجن هيدا مع حماس كمان، مع قادة حماس، مع حماس القضية الفلسطينية. فاتحين بابهم للقرضاوي بالدوحة. يعني عندهم هو بدهم يحطوا إنه نحنا مع الشعب. هلا هي طبعا لعبة لأنه يعني بتعرف الواحد لما بيكون مسيطر على دولة وعنده القوة وهو أوتوقراطي، لما بقول هو يعني العائل الآل الثاني يعني بيلعبوا هاللعبة. it's branding a name, branding a vision, branding قطر، branding قطر يعني بيعملوها كمان شو بيسموه الجوية، القطر ايرويز. it's a very important mechanism. الإعلام يعني it's something to do with branding. وشغلي أهم شيء شو يعني branding بالعربي؟ إنه الواحد يعمل تسويق. تسويق هو شيء كتير مثير للاهتمام بالنسبة لي، إنه بحس إنه الجزيرة هي وسيلة الإعلام يمكن الوحيدة اللي قدرت تنفض من إذا الطاحونة الدكتاتورية اللي موجودة بالشرق الأوسط. ما بعرف إذا هي نافذة أو يعني هي واقعة تحت طاحونة دكتاتورية تانية بس بشكل مختلف. بس يعني يعني هي وسيلة الإعلام الوحيدة اللي عم تقدر تعمل بوينتينج، يعني على بتقدر تأشر على أشياء عم تصير بالشرق الأوسط وتتحمل الكونسيكونس. شو الكونسيكونسز؟ التبعات لهي هلا معك حق انه بيعملوا بغير طريقة. الميديا استراتيجي تبعهم غير، بس بفتكر انا بكون انا معك لما بتقول انه ديكتاتورية بس غير شكل. لانه ما تنسى بال2011-12 كان رئيس التحرير هنيك، بتذكر ان ما نسيت اسمه، بس كان رئيس تحرير فلسطيني من اصل فلسطيني. طردوه. وضاح خنفر او مزبوط. طردوه. يعني هاي تحمس أكثر من اللازم، ما عجبهم. حطوا حدا من رئيس الجزيرة وقتها بال2012، طلعوا وحطوا واحد منهم. يعني ما تنسى إنه أوكي تقريبا نفس الشيء مثل الفيزا بوليسي تبع إنه بتجي لعنا بتقول الأشياء اللي نحن بدنا، إذا ما عجبك اطلع، أو إذا قلت شيء ما بنحبه يعني بكل شيء بيعملوها هالشغله. بالeducation system، بالart system، بالجزيره، بالميليتري، بكل شيء. يعني منفوت بس نحن اللي منقرر اذا بتضل او بتطلع. يعني هل هذا الشيء منيح ولا سيء بالنسبه يعني من وجهه نظر الشعب القطري او قطر؟ يعني اذا بتتذكر قلت لك انه الشعب القطري بده بس حدا take care of them. فهن بالنسبه لهم هذا الشيء منيح. بالنسبة لهم بيقولوا أبونا عم بيدير باله علينا. بالضبط. هلأ أنا ما عم بقول لك إنه ما في قطريين بدهم تغيير، بس قليل جدا جدا جدا. كتبت عن واحد اسمه قواري، كتب كتاب إنه بدنا نغير، بدنا نعمل، وإجا لعنا هون باحثين قطريين على زارونا الربيع العربي يعني بال2011-12، وإنه عم بيقولوا إنه we want change، بدنا نغير، بدنا we want to participate، بدنا نغير، بس قد ما قليل يعني. بيحطوك بالحبس إذا عملت شيء ما عجبهم، أو أهم شيء بالخليج بتعرف ما قدروا يحطوا بالحبس، بيسحبوا المتميزات. يعني كأنه الواحد بفوت على الحبس إذا واحد ما بيتلاقى، إذا أخذوا منك جنسية وعملوها، سحبوا الجنسية للي ما عجبهم وجههم. أو بكل البلاد العربية، عفوا بكل البلاد الخليجية
بالكويت، بالسعودية، بال 2013 14 لما حدا عمل بق فتح تمه قشطوا له الجنسية. واو. انه تقشيط الجنسية هيدا تقريبا بيحطوا الواحد بالحبس، بس بتكون ببيتك بس ما عندك مصاري تدفع فاتورة الكهرباء او تبعت اولادك على التعليم الهائل اللي عنده extremely interesting opportunities وشغل وكل شيء. يعني تقريبا هيدا بيخنقوا بالضبط financially. ما انك حكيتي عن الفاينانشال، هي النقطة الثانية تبعك كانت انه القوة المالية. يعني transitional finance capital ومرتت سلستندي اوترينكس بوليتيك وقطر فاونديشن واللي هي داخلة بكمان شو اسمها هلا العالم الفاينانس بدهم انه الدولة القطرية تكون اكتر ترانسبيرنت، انه شو بيقولوا ترانسبيرنت، انه الواحد يشوف شفافية اكتر. ما بدهم يحطوا الفاينانشال انه شو الانتكت والاوتيف تبع الدولة، يعني كيس الدولة بالامير قال الثاني الحاكمة وما في شفافية. ما حدا بيعرف قديش بيفوت على كيس الدولة وشو الفرق بين كيس الدولة وكيس الأمير. أوكي، هاي نقطة مهمة. طيب وعندهم شيء اسمه قطر فاونديشن. أوكي، بس عم بيعملوا cultural things و educational things، بس في أشياء كتير خارج القطر فاونديشن itself. يعني ما في شفافية عن شو بيفوت وشو بيطلع من مصاري. ليش لازم يكون في شفافية؟ بالعالم الاقتصادي العالم بدنا نعرف مشان الواحد كمواطن بالدولة نفسها أو كمواطن بالعالم، إنه بدنا نعرف وين لأنه المصاري بتاعتي قوة. بدنا نعرف إنه القوة من وين جاي وقديش كبرها القوة، قديش حجمها. هلا الأرامكو أويل عم بيعملوا إنه هي أكبر شركات بالعالم. السعودية بدها يطلع لها قوة أكتر بالعالم. العالم الفاينانشال عم بتقولهم أوكي لازم تحطوا الأكشر تبعكم على الماركت، الأسهم تبعكم تحطون على إنه جزء من هيدا أسهم. في كمان مشاكل إنه بدنا نحط ولا ما بدنا نحط، بدنا نفوت بالمجتمع العالمي ولا ما نحط. بقطر بفتكر عندهم هش أكتر بكتير، ما بنعرف مين الشركات بقطر. هلا أنا عم بقول أشياء ما درستها، بس اللي بعرفه إنه الشفافية بقطر أقل من حتى من السعودية. واو. ليش؟ لأنه الشركات الأمريكانية بالسعودية كانوا من زمان مربوطين بسنة الثلاثينيات، ما تنسى. بقطر عن جديد صار في شركات أمريكانية، وهيدا يعني عن جديد. لما بقول عن جديد يعني بعد 1990 أو بعد 71 بعد ما استقلت عن بعد 71. أوكي، بس بعد قطر كانت ما معروفة. يعني 1990 بلشوا إنه بدنا نعمل بدنا نغير. أوكي. والصندوق السيادي القطري وأملاكه بكل الدنيا وكيف بيتم استعمال يعني هاي القوة. النقطة الثالثة اللي حكيت عنها واللي هي بالنسبة لي أهم نقطة، يعني اللي هي السياسة الخارجية. فقطر مؤخرا بتوقع يعني بالعشر سنين أو ال20 سنة الأخيرة بلشت تكون لاعب واضح جدا وقوي جدا على الصعيد العالمي، وهذا الشيء بسبب السياسات الخارجية اللي عم تتبعها. سؤال كتير مهم وما عم لاقي له جواب. أنا مين يلي عم يسمح لقطر تلعب هذا الدور؟ أوقات ما بيطلع ما ضروري يسمح لهم، لأنه ما حدا تاني عم بيقول إنه أنا بدي ألعب هالدور. معقول يعني بين كل الدول العالمية يعني في دول كتير كبيرة، يعني روسيا والصين واليابان وفرنسا وأمريكا وبريطانيا يعني في كتير دول عندها قدرة أن تلعب هيك أدوار. روسيا ما بتقدر تلعب هالرول، حتى قبل أوكرانيا ما بتقدر تلعب هالرول، وأمريكا ما بتقدر تلعب هالرول. بدي أرجع على الحجم، لأنه الحجم بدل عنده أهمية هون.
هلا قلت قبل إنه النرويج كمان حجمها صغير. الحجم لأنه صغيرة بتقدر تلعب هالرول الرول الدور أكتر من بلاد حجمها أكبر. بقى الحجم مش بس أنا قلت إنه يعني small size matters. size matters. أوكي. بالدور اللي بيكون يعمل negotiation هيدا الدول الصغيرة بيقدروا يعملوا هالدور لأنه مش مهمين كتير بغير مجالات. النرويج هيك، القطر هيك. هاي نقطة مهمة، يعني هي ما فيها يمكن منطق إنه الحجم الصغير. ليش؟ لأنه حجمه صغير بقدر يعطيها هالقوة إنه تعمل، خصوصاً لأنه عنده other resources اللي بيعطيها prestige أو authority. بعدين عم بيقدروا يلعبوا هالرول مع legitimacy تبع المضطهدين. قلناها هديك الساعة إنه عندهم عم بيقولوا إنه نحن بتهمنا القضية الفلسطينية. عملوا ريد كروس على فكرة إنه بلبنان بعد الحرب 2006 بكل لبنان كان في علومي قطر إنه يعني قطر ساعدت، عملوا شيء فرجوا إنه we care. وبسوريا كمان بسوريا نفس الشيء. أوكي. يعني عم بيفرجوا للناس إنه بعدين بيفتحوا أبوابهم للطلاب يدرسوا. كمان في opportunities هونيك للطلاب. في opportunities لشغل. أنا عندي كتير ناس بعائلتي بيشتغلوا بقطر. بقطر أكتر من الكويت، مفتوح البواب أكتر. بقى عندهم legitimacy، مش فقط إنه بالنسبة لحجمهم، بس بالنسبة لهال legitimacy شو يعني بالعربي اللي عندهم يعني كان لازم نعرفها الكلمة هلا، لأنه شيء كتير مهم بالعالم العربي. موثوقية أو وثوق. وثق. شرعية. لازم يكون شيء شرعي. شكرا. نحن ما بنحب الشرعية، نفكر بالشريعة، بس هي الشرعي شيء يعني هاي هلا أنا زعلان شوي إنه هلا صورناه، بس لا منيح إنه تعلمنا إنه شيء شرعي لازم يكون شرعي، إنه عندهم شرعية بالمواطنين بالعالم العربي. أنا بتصور لأنه في فئات بأيده. أوكي. طبعا هلا أنا نسيت إنه إلك إنه كمان عندهم authority بالنسبة لأهم دولة بالعالم وهي أمريكا. بالنسبة للعديد عندهم كمان. وليش بتحب أو ليش مهم بالنسبة لقطر تلعب هذا الدور؟ ليش مهم بالنسبة لألون كدولة قطر إنه هن يكونوا لاعب بين هاي الدول الكبيرة؟ لأنه شو بيقولوا their survival strategy. إنه استراتيجية البقاء مهمة لكل الدول. أوكي. لكل الدول وخصوصا للدول الصغيرة. بالضبط. إذا صغير وما بدك حدا يدعس عليك لازم تلعب دور كبير. صح. وبعدين مش كل الناس مع إنه عندهم هلا تصور العراق. يعني العراق كان غني بالمي، غني بالخضار، غني بالنفط، غني بالتعليم، غني بالنسبة لأنه ما كان في هالسكتاريانيزم قبل. بس طلع لنا واحد مضطهد يعني يعني ما قدر العراق ما قدر تلعب الدور اللي كان يعني بالنسبة إذا بتفكر أي بلد عربي كان بيقدر يلعب دور مهم بالعالم العربي. أوكي مصر دائما مصر مهمة جدا، ما رح أقول لك مصر أكيد مصر كتير مهمة، بس هاي أنا بستعجب إنه كيف هالبلد هيدا العراق اللي كان تراثه، عم نحكي هلأ عن تراث يعني 5000 سنة لورا. بالضبط. ما عم نحكي بأنه امبارح
هاي بتدل إن خلاني أفكر إنه الحجم مهم. هلا الحجم طبعا عراق كبير، بس منه هالدولة كتير كتير كبيرة مساحية، بس عنده كل هالطاقات هاي وما قدر يلعب هالرول. لأنه طلع له حاكم اضطهد هيدا. هلا خود قطر بلد صغير كمان، يعني في اوتوكراسي بس ما فيها الاضطهاد لأنه حجمه صغير. هل 300,000 عم بيطلع لهم مصاري، عندهم شيء بيلفاتش ستات، شيء خيالي، دولة رفاهية جيدة يعني. كل شيء موجود يعني، تعليم وهاوس يعني مش بيوت معقول وصحة كل شيء يعني. ومش بس لإلهم، هاي النقطة مهمة. مش بس لإلهم، الفئات الهنود اللي عندهم education، المعلمين، dentists، طبيبين، أطباء، accountants، architectures، كلهم هول بيشتغلوا، كلهم بيعرفوا إنه as long as كل ما بشتغل أنا وبيطلع لي هاي بيطلع لي شوي. بيطلع لي insurance للهيلث مش قد القطريين، بس على القليل أكتر من الهند بالزبط. مش قد فهمت كيف يعني. وبعدين طبعا الرفاهية الصحية وفرصة العمل وكله هيدا مربوط بالشغل. يعني إذا شركة أمريكانية بيعملوا غير contracts للهيلث، وإذا بس الدولة القطرية عم تعطي هيلث للكل، حتى للي تحت شوي فيه. فكل حدا عم بياخد يوصل في حدا عم بيطلع له شيء، بيزرب هون وهون، يعني بيعطي شوي هون وهون. بقى فيها في شرعية، مع إنه مش هالشرعية اللي أنا درستها بالكتب، لأنه الشرعية الليجيتمسي اللي هي مربوطة أكتر بالديمقراطية. كل كتبي أنا اللي درستها كلهم كانوا إنه الشرعية والديمقراطية متربين، بس هل بيمشوا مع بعض. بس هلا عم نشوف شيء جديد، إنه في شرعية غير ديمقراطية بس بنفس الوقت عندها شعبية. هلا شو هاي أنا محشورية عليها، ومشان هيك أنا بدرس شيء مثل قطر، وبشوف أنا إنه شو عندهم هالشعبية هاي. طب العراق كانت أحسن، ولك لبنان أحسن كمان، في عندها كتير أشياء، طاقات human resources، عندنا يعني هالتراث. سوريا كمان هلا ما راح نحكي، في هونيك اضطهاد كبير، مش راح نحكي أكتر من اللازم، بس إنه أوكي في كتير بلاد عربية عندهم resources بس ما قدروا يلعبوها. هلا أنا بدي أقول لك شغلة، لأنه عم شوف أنا إنه بدي أرجع أكتب للأشياء، الكتب اللي نحنا دارسينها بالعلوم السياسية بيقولوا إنه في شيء بالموناركيز، بالملكية في شيء مهم جدا، لأنه كل الديموكراسيز كانوا أول شيء إنه الملك بيقرر. عم شوف هلأ في فترة بالعالم العربي بيشبه الملكية بالعالم الغربي، إنه الملوك عندهم سيطرة، بيقدروا يقتلوا ويعطوا رفاهية. عم تشوف هلأ نحن فترة، أنا مثل ما عم بحللها، وفي مش بس أنا يعني، في كتير طبعا ناس تانيين، مايكل هيرب قالوا إنه الموناركيز ربحوا العالم الربيع العربي أكتر من الدول الريبوبليكس. صح. شو اسمها الريبوبليكس؟ يعني جمهوريات. حط الجمهوريات على مطرح، شوف مين راسه فوق الماء أو تحت الدم، وحط الملكيين هون، وشوف مين راسهم فوق الماء ومين مدعوس عليهم. بتشوف كل الملكيين، أردن، المغرب، الكويت، الإمارات، السعودية، قطر، كلهم ماشي حالهم وين رانمطة. بتشوف الجمهوريين، شو بيقولوا؟ الجمهوريات. حتى اللي واحد في حدا طالع راس مع حدا هنيك، عم بيقتلوا بعض، عم بيضطهدوا بعض، عم بيروحوا بيعملوا بيضطهدوا المرأة أكتر من اللازم. بالعراق هلأ القانون الجديد هلأ اللي فايت إنه بدنا نعمل كل واحد جالي، عم بيعملوا مثل بلبنان إنه كل جالي عندها قوانين الأحوال الشخصية، بدهم يعملوا هيك بالعراق. أوكي. بدهم يعملوا مثلا للشيعة للشي، للسنة شي، هيك بدهم يعملوا مثل لبنان. هلا كأنه لبنان يعني، أنا بحب كتير لبنان، بس ما بحب هالأحوال الشخصية، إنه كل واحد عنده قوانينه الشخصية.
عم يرجعوا لورا. يعني أنا اللي أوكي. بدي أقوله إنه عم يرجعوا الجمهور لورا. الجمهورية جمهوريات. الجمهوريات العراق كان عندها قانون من 57 أو 58 نسيت 57 58 59 بتذكر أنه بعد ما صار راح الملكية وإجت الجمهورية 57 59 يمكن ما نسيت. بس على فكرة إنه هلا عم يتغير إنه بدنا نشيله هيدا بدنا نغيره. بقى في شيء عم بيصير خلل داخلي وإله خصة بإنه الأوتوقراطيين الملكيين عندهم هالقوة عم بيستعملوا هالقوة يعملوا نفوذ أكتر بالعالم العربي. والجمهوريات they are meddling through حروب conflicts. هي بتوقع انه يعني لانه الأنظمة الملكية في طبقة عازلة انه اذا صار اي شيء اي تظاهر او اي تمرد فهن بيروحوا بيروحوا على الوزارات ورئيس الوزراء وهيك. فالملك بيضل بعدين يعني فإذا سقطت الوزارات أو سقط مجلس الوزراء وتبدل مثل ما صار مثلا بالأردن فخلص بيمشي الحال. يعني بتذكر وقت مظاهرات الأردن في شيء من هالنوع إنه سكيب كوتينج يعني إنه بيحطوا إنه فبيجي الملك بيقول لا خلص معناها الشعب عم يتظاهر يلا بنشيل هاي الوزراء ونجيب وزراء جداد في شيء منه وبيمشي الحال. بس بالنظام الجمهوري لا ما في هيك لأنه هو أصلا الرئيس هو اللي ماسك يعني ما في حدا يمشي بقى هذا عم فين مارقين هلا نحن بفتره انه الملكيين عندهم هالقوه هاي وبنعرفها بالثيوري يعني بالهيستوري بالتاريخ انه مش انا اللي قلتها. هاي في باحثة اسمها ليسا أندرسون كتير مهمة كتبت كتير إنه لازم ننتبه إنه الأوتوكراسيز والموناركيز بالميدل إيست كتبته هي بال1990 بفتكر أو هيك شيء. فحسنت إنه مقال مهم جدا. رجعت أنا قريته هلا قلت والله تذكر أنا قريته من زمان بس هلا رجعت عن بير قلت واو عندها نظرية عم نشوفها عم تتطبق حتى أكتر اليوم. أوكي شو كانت عم تقول؟ ما بتذكر شو بس هي بروفيسور اسمها ليسا أندرسون. أوكي بس عم تقول إنه لازم ما نشوف على الملكي على النظام الملكي كأنه هو متخلف. نقطتها هي ب1990 إنه لازم ننتبه على النظام الملكي بالشرق الأوسط لأنه عم بيصير في شيء هناك مهم بالنسبة للنظام الجمهوري وهالنقطة هاي لازم ننتبه عليها. هو فعليا يعني النظام الجمهوري بشكل عام بالشرق الأوسط هو نظام وليد يعني بلشنا نشوفه بعد الحرب العالمية الثانية أو الأولى. قبل هيك ما كان في شيء اسمه جمهوريات بالعالم العربي على ما أذكر يعني هو طبعا ما كان في لأنه كان كله تحت مش بس اسمه ما تنسى كان تحت كمان البريطانيين والفرنسيين لمدة طويلة. بالضبط. حتى بهالفترة هاي كمان مهمة كتير العثمانيين على القليل كان في نظام أكتر من لما صار تحت النظام البريطاني والفرنسي اللي عن صح وقتها كان خرب أكتر من العثمانيين. صح. يعني ما بعرف أنا أسئلتي كلها خلصت. عندك شيء أسئلة عن قطر؟ ممكن بس سؤال عن الفرق يعني من ضمن هالأسئلة عم نسألها بين قطر والإمارات. شوف الإمارات كتير بعيدة عن مثل الدولة بتلعب بقطر أو هيكليتها كتير بعيدة عن قطر شيء ولا في كتير تشابه بيناتهم؟ خليني بس عيد السؤال على الميكروفون. هو عم بيسأل عن الفرق بين الدولة القطرية والإمارات إنه شو الفرق بين كيف الأدوار بتلعب بين قطر والإمارات. الدولة الإماراتية هي طبعا في عندهم internal بين أبو ظبي ودبي. هاي شغلة مهمة جدا إنه عندهم هيك تنافس بين بعض. بقى هاي نقطة ما فيها بالقطر. بقى في نظام داخلي بين السبعة إمارات بالإمارات 7
في شيء نظام داخلي بيعملون إنه في شيء خلل داخلي بيقلل من قوة الدولة بالنسبة لقطر. قطر مع إنه أصغر وكل شيء، بس لأنه ما فيها الخلل الداخلي بيعطي قوة أكتر. هاي نقطة. النقطة الثانية اللي بتختلف كتير إنه الدولة الإماراتية، الإمارات يعني عم بتركز كتير على الميليتري، على الميليتري سيرفيس. مثلا هلا عملوا الميليتري سيرفيس إجباري، عملوه بفتكر بال2000 نسيت هلا أنا 2016 17 هيك شيء، ما بتذكر، بس هيدا شيء جديد. هو خدمة العسكري إجباري. ما في شيء هيك. أنا بالنسبة هلا ما عملت تشيكينج آخر ما أجيت لهون، بس ما فيها الإجباري هيدا بالميليتري سيرفيس. عم بيبنوا القوة تبعهم على القوة العسكرية. بقطر ما عم بيبنوا قوتهم، عم بيستعملوا الأمريكان بالضبط. في military power in proxy. يعني في قوة بس مش هن عم بيبنوها، عم بالوكالة. هاي نقطة كتير كمان مهمة بتختلف. اختلال داخلي عم بيبنوا على military، وإنه نحن بدنا نعمل مثل سبارتا من زمان. قطر بتشبه أكتر أثينز. تعرف أثينز وسبارتا بالتاريخ كانوا إنه أثينز كانت أكتر إنه إنه يعملوا. هلا ما عم بقول لك إنه في ديمقراطية بقطر، ما عم بقول أبدا إنه في ديمقراطية بقطر، بس ما عندهم هالميليترايزد منتاليتي. ما بدهم يبنوا قوتهم على الميليتري فورس. بالإمارات عم نشوف كل شيء عم بدل إنه بدهم يبنوا قوتهم على الميليتري فورس. عم بياخدوا سبارتا واي. بدون إنه سبارتا كان دايما يحطوا على الميليتري. هاي نقطة مهمة جدا. الشغلة الثالثة اللي أنا بشوفها مخيفة جدا بالنسبة لوضع المرأة، إنه عندنا واحد عم بيضطهد أهله. يعني حاطت مرته أو بنت أولاده بالسجن. يعني أنا بالنسبة لي أنا هاي بخاف كتير من هيك ناس. بالعكس بقطر في شي جو هنيك. هلا أكيد في تنافس داخلي ما بنسمعه، بس الشيخة موزة شي فظيع. الأشياء اللي عملته، كيف كانت أمباسادور، وكيف عملت إنه بدنا نفتح arts، بدنا نفتح education، بدنا نعمل. كان عندها يعني she was a consort. وفي هلا هو طبعا متجوز 7 أكتر منها، بس عطاها هالدور تلعبه. يعني هالملك مش الملك أمير عطاها هالدور. واو، هيدا شيء جديد. هلا نحن بنعرف إنه غير بلاد كمان دور المرأة مهم. بالنسبة بسوريا كمان شو اسمه أسماء كمان لعبت دور. أنا لما كنت بسوريا شفتها إنه بتروح لهون بتفتح بتعمل. الشيخة موزة يعني حتى أكتر عطاها قوة decision making، عطاها القوة إنه to be the leader of Qatar Foundation. بقى هال3 أشياء إذا بدي أرجع عيدا، لكن الانترنال stability إنه أكتر في بالدوحة مش بقطر، بالإمارات في conflict military عم بيحطوا كتير على الميليتري. وإنه كمان في شيء إنه في اضطهاد داخلي من العائلة. يعني إنه ما بيخاف يفرجي إنه عم بيحطوا ولاده بالحبس. حتى بيروح بيشيلهم. هربت منه بنت راح على حد الهند يروحوا على البحر ويطلعوها بالقوة يرجعوها على بيتها. يعني إنه هاي ما صارت بقطر. مرعبة. أنا بشوف إنه يعني بس اوكي. فهذا سؤال كتير مهم كنت بدي اسالك اياه. مع انه طبعا انا يعني حابب انه نعمل حلقة تانية نحكي عن المواطنة شو اسمه قوانين الاحوال الشخصية بالعالم العربي، بس رح اسالك بس عن قطر هلا وبعدين نحكي عن الباقي. كيف وضع المرأة بقطر؟ عملت مقارنة أنا وضع المرأة بقطر والكويت. في كتير فرق. إنه يعني وضع المرأة بالقطر عنده مجال كتير للدراسة، للشغل، إنه الواحد يكون part of society. بس المشكلة بقطر إنه قطر it's not a society اللي فيها حركة. أوكي. يعني it's an apolitical society.
انه منا مش مجتمع سياسي يعني بالمره ما في شيء يعني حتى غير سياسة مش مهمة بالنسبة للمواطنين. ما فيش مش مهمة حتى مش إنه مش مهمة بس it doesn't count. بس غريب هذا إنه يعني يعني واحد شيء مثل دولة قطر عم تلعب دور سياسي كتير كبير بالعالم بس بالنسبة يعني داخليا مش مهمة السياسة بالنسبة بس هاي نقطة مهمة لأنه هن minority. أوكي. إنه الكل على الكل خلينا مش إنه عم خلينا مبسوطين على البركة. بتشوف كيف بيمشوا بالشارع النساء القطريات مع بيلبسوا دائما عبايات سود حلوين كتير. أول شيء كنت شوفهم ليش هيك لابسين سود كل وقت سود. بعدين في واحدة صاحبتي قالت لي رانيا طلعي على القماش شوفي ما أحلاهم شوفي على الامبرويدري لما بلشت تشوف على التطريز والقماش هاي واو على أول نظرة بتشوفون إنه كله أسود بس بعدين بتشوف هالفابريكس والإليجنس اللي خلاني أنا أفهم إنه في شيء بدهم يحطوا حال إنه we are هاي ثقافتنا نحن هيك على بالكويت ما فيها إنه يعني إنه أنا شخصيا بحب الكويت أكتر لأنه مجتمع مخفوق ومعطر أكتر شوي وفي حركة أكتر وفي خشبوش وبعدين الفرق كبير إنه الكويتيين ما في أحلى منهم كلهم بيحكوا ما حدا بيخاف. بقطر كلهم بيخافوا. كلهم بدهم ياخدوا إذن يقولوا شيء. لما عملت مقابلات ما كانوا يحكوا معي إلا الستودنتس. الستودنتس ما بيخافوا لأنه صغار بالعمر. بالضبط. بس كل اللي كان يشتغل بالمؤسسات هون وهون ما كان حدا يفتح دمه يعني لازم ياخدوا إذن أول شيء وبيقولوا لي تعي بكرة وبيكونوا كتير بيضيفوني وبيعطوني وكل شيء بعدين بيقولوا لي تعي بكرة وإجي بكرة ما يعطوا شيء. بس بالكويت بقى شو بدي أقول لك أنت سألتني عن وضع المرأة يعني وضع المرأة بالقطر بتذكرني أنا كتبت عنها إنه it's like Victorian England. بفيكتوريا بإنجلند بإنجلترا تحت نظام الملكة فيكتوريا إنه المرأة بيطلع لها education بس خليها بالبيت ست بيت تجيب ناس تدير بالها على أولادها إنه كيني ست بيت كوني هيك أنيقة رشيقة إنه يعني في كتير هيك old fashioned إنه يعني دير بالك على أنوثتك البسي هالأشياء الحلوة. بغير بلاد عربية حتى بالكويت اللي بعرفها أكتر شيء أنا إنه ما في إنه في طبعا هالأشياء هاي أكيد في conservative بس في كتير جالي حقوق مرأة قوية كتير بس مش من الستينيات يعني من زمان ما في هالقوة هاي بقطر. بس هو هذا السؤال اللي دائما أنا بيخطر على بالي وبحس إنه يعني الجواب عليه شوي صعب إنه إذا الثقافة المتبعة بقطر هي هيك يعني إنه من يوم ودور المرأة بهاي الدولة إنه تكون موجودة مثلا بهذا خلينا نقول الليفل إنه أوكي بتدرس بس لازم يعني تكون بالبيت تهتم بتعليم أولادها أو باهتمام بالبيت. والثقافة الموجودة هون بأوروبا إنه لازم تكون إنه الحقوق للمرأة أكبر المرأة لازم تكون مكافحة أكتر و part of the society يعني in different way. ليش we have to apply يعني الكونسبت الموجود هون على بس بدي أعمل ملاحظة بالنرويج مش الكل النسوان هيك يعني حتى بالنرويج مش حتى إنه يعني بالنرويج في هيك وفي هيك. بالنرويج في اللي ضد حقوق المرأة. المرأة هي اللي بتكون ما بدي أنا أطلع أشتغل ما بدي أعمل مناضلة يعني في فئات مختلفة حتى بالنرويج حتى عم نقول نحن لا أنا بس بقصد الكريتيسيزم اللي بتيجي بتتوجه للمجتمعات بشكل عام المجتمعات العربية يعني مو بس قطر يعني بس إنه هاي النقطة يعني إنه ليش لازم يعني لازم دائما نجيب الكونسبت الغربي ونقول إنه هيك لازم تكون دول عربية. هلأ أنا رح جاوب من ناحية as an activist لأنه عملت أبحاث عن قديش دور ال women's movement مهم لتغيير وضع المرأة.
هلا رح نخلص انه يعني انا بفهم عليك انت شو بدك انه جاوب انه ضروري يكون المرأة حرة بطريقة غربية، مش ما بيصير انه المرأة تكون متحررة بطريقة شرقية على نمطها. هيدا هو اللي انا هيك عم بفهم عليه. هو انا بفهم هالسؤال هيدا ومعك. طبعا المرأة بتقدر تتحرر بعدة أطباع، بعدة أساليب، بعدة مواضيع. بس في أشياء أساسية اللي بدونها المرأة مش رح تتحرر. مثلا مين بدي أتجوز؟ إذا حدا بيجبرك إنه لا تتزوج حدا هيدا مش هيدا، بشوفه أنا يعني شيء أساسي بالإنسان. هاي شغلة مهمة. إنه مين بدي أتجوز، ومش بس مين بدي أتجوز، إنه طيب أوكي 20 سنة بس ما بدي أعيش معك، بدي طلق. أوكي، هاي شغلتين مهمين جدا للمرأة. اللي طبعا مهمين لكل الناس، بس للمرأة مهمين أكتر من الرجل. لأنه كل المواد الاقتصادية والاجتماعية مربوطين بالزواج والطلاق. إذا هول مربوطين بقوة الرجل، فصفى في دائما، فدا دائما رح يكون في اضطهاد. بقى السؤال بدي أبرمه، مش إنه تحرير على نمط غربي أو نمط شرقي أو نمط كوالالمبور أو نمط وين ما كان يعني. أنا برأيي إنه أكتر إنه في شيء أشياء أساسية اللي أنا بكون أكتر تحت اللي بكون أنا بقول إنه قرار الشخص يكون أو مرأة أو هيدا يكون مثل الرجل. ما بيقدر الرجل يقول بدي طلقك على مزاجه أو بدي أتجوزك على مزاجه وما يكون هيدا الفالج الاختيار موجود للمرأة. يعني جوابي بدل إنه ما رح يكون عنا مساواة. بالنسبة لي أنا مساواة مهمة جدا. والمساواة على ما إنه مساواة في شيء أنا ما هلا أنا بعرف في ناس كتير بيقولوا لا هاي شغلة المساواة هي شغلة غربية. أنا بقول لا، المساواة في موجود بالقرآن، موجود بالدين، وموجود بكل الأديان. بس المجتمع عامل خلل بالزبط. وإنه في حدا عنده مساواة أكتر من حدا تاني. يعني تقريبا عم نعمل مثل أورويل إنه لا، في some animals have more than others. It's an animal. إنه يعني حيوان الأنثى عندها أقل من حيوان الرجل، والخنزير أهم من أي شيء. بقى هاي الشغلة بتدل إنه أنا ما مربوطة. يعني السؤال أنا بالنسبة لي شوي غلط. إنه ما في شيء غربي أو شرقي، لأنه إذا الواحد أنا لازم أدرس أنا التاريخ الغربي. التاريخ الغربي لما بترجع لورا ل 1600 و 1700 بيشبه كتير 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 أشياء موجودة بالعالم العربي اليوم. يعني ما في فرق أبدا بالنسبة للطلاق، بالنسبة للزواج، بالنسبة لا بدي أحكي عن قضية الجنسية مثلا. توريث الجنسية. بالنرويج إذا المرأة النرويجية تجوزت أمريكاني أولادها يصيروا أمريكانيين. القانون ما تغير قبل 75. أوكي، يعني هاي مش شيء غربي أو شرقي، هاي شيء مربوط بالتغيير بالمجتمع. إنه إيراث الجنسية اللي هو بالنسبة أنا لدراستي أنا بالعلوم السياسية هو الدولة هي مثل كأنه كلاب، وإنه the male members عندهم أكتر حقوق من النساء. إنه النساء ما بيقدروا يورثوا بس الرجال بيقدروا يورثوا. هاي بدي أرجع على لبنان. أوكي، أبوي مش لبناني، أمي لبنانية. أوكي، يعني أنا مش لبنانية لأنه أمي ما بتعطيني حق إنه أنا أورث هالجنسية. أوكي. هيدا ما له حق، ما له ربط إنه شرقي أو غربي. هيدا له ربط إنه التفكير السياسي مربوط بإنه المرأة أقل من الرجل من خلال
الميدلمسكاب. شو يعني ميدلمسكاب؟ إنه اشتراك بالدولة. هاي أنا عم بحللها بطريقة يعني theoretical، يعني إنه مشاركة أو الاشتراك تبع الرجل مهم أكتر بكتير للدولة من الاشتراك المرأة. وبشوفها أنا إنه هالكلاب هيدا اللي اسمه الدولي، إنه هالكلاب عاملين في هون فوق third floor الرجال، إنه نحن هون نحن منورد، بس مش النساء تحت بالsecond floor. أي بقى بدنا نرجع على سيمون دي بوفوار، بنقول the second sex. ما له خصة بالغرب أو الشرق، له خصة بأنه الدولة في قوة عم تعمل شو بيقولوا، عم بيعملوا decision making، إنه الmen are in the third floor والwomen on the second floor. والناس التانيين non citizens والأجانب كلهم بالfirst floor حتى تحت بالسلر. اوكي interesting. شكرا كتير، يعني شكرا كان لك علاء، حديث ممتع جدا. غادي شكرا، وبدي لك مبروك بعد جمعتين. طبعا غادي بعد جمعتين راح يناقش رسالة الدكتوراه تبعه، نتمنى له التوفيق. ألف توفيق. بعد شغالة هاي هاي اوكي. شكرا لكم. بتمنى تكتبوا لنا بالتعليقات وجهة نظركم، وتخبرونا عن ضيوف ممكن نستضيفهم، وتخبرونا شو رأيكم بالحلقة، وتشتركوا بالقناة لأنه كتير مهم لحتى نقدر نستمر. وشكرا. كان معكم أنا علاء سامي من بودكاست غربيين، ومن وراء الكاميرا غادي الحاج. شكرا لكم.